اللهم يا فتاح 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 يا فتاح، افتح علي فتوح العارفين وحفظ النبيين وإلهام ملائكتك المقربين، واللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه به قولي. Ooh, a piece of candy. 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 Qualité waouh, qualité supérieure. Toi-même, tu connais. Regarde les détails. Il y a les uns, il y a les autres, je l'ai toujours dit. Et ce genre d'article fait partie des uns, les uns, les uns, les uns. Français est compliqué. Regardez sur le profil de la page pour commander. Merci. Qualité waouh, qualité supérieure. Toi-même, tu connais. Regarde les détails. Il y a les uns, il y a les autres, je l'ai toujours dit. Et ce genre d'article fait partie des uns, les uns, les uns, les uns. Français est compliqué. Regardez sur le profil de la page pour commander. Merci. بنات، نتمنى تكونوا بخير. بالنسبة للناس اللي كيتسائلوا كيفاش كيتفتح هذا الموديل ديال ال clou، الطريقة ديالو جد سهلة. يعني كتحاولوا تدفعوا داك المسيمر للداخل وكتجروه من الجهتين وكيتحل معكم بهذه الطريقة. 50 عاما وأنا أنتظر هذه اللحظة التاريخية، لحظة التحرير. والصحراء المغربية اليوم حرة وسعيدة. أنا فخورة جدا بالمغرب، من طنجة إلى الكويرة، أرض واحدة وشعب واحد موحد. هذه الرمال شاهدة على تاريخنا، فالصحراء مغربية وستبقى مغربية إلى الأبد. الله، الوطن، الملك، الصحراء في القلب، والمغرب لا يمكن أن يتقسم أبدا. مرحبا بكم في زيفا. Coucou بنات، بزاف منكم ما عارفينش علاش سماو هاد ال bracelet Cartier ب Cartier Love. اجي نعاود لكم القصة ديالو. هاد ال bracelet هذا في l'origine ديالو كيجي معاه طورنوفيس مخصص غير لهاد ال bracelet باش يتفتح. شحال هادي كان الراجل ديالك كيشري لك هاد ال bracelet Cartier، كيفتحوا لك وكيركبوا لك في يديك وكيغلقوا عاود بالطورنوفيس، ومن بعد كيدي معاه هذاك الطورنوفيس وكيبقى معاك هاد ال bracelet ديال Cartier. داكشي علاش سماوه Cartier Love. اللي كان كيشوفك خارجه بهاد ال bracelet كيعرفك engagée. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ما غاديش نهضر لكم لا على نصائح لا على اكسسوارات. اليوم غادي نحكي لكم على الحلم اللي بدا صغير في قلبي، ولكن كيكبر مع كل واحد فيكم كيتفرج في الفيديوهات ديالي وكيامن بيا. نهار من النهارات كنت جالسة وبيدي واحد la filière بسيطة شريتها من السوق الصغير، ما كانتش غالية ولكن بالنسبة ليا كانت فيها قيمة كبيرة. في وقتها قلت مع راسي، علاش ما يكونش عندي brand ديالي؟ علاش ما يكونوش الناس في العالم كيلبسوا شي حاجة سميتها زيفا Jewelry ويفتخروا بها؟ من داك النهار بدا الحلم. ما كانش عندي محل، ما كانش عندي راس المال، ما كانش عندي حتى فكرة منين نبدا، ولكن كان عندي حاجة وحيده وهي الايمان. الايمان براسي وباللي اي حاجة كنبغي نوصل ليها نقدر نوصل ليها، خاص غير الصبر والخدمة. كنت كنخدم من الدار، كنقلب، كنجرب، كنطيح وكنوقف، وكنحلم نهار نوقف في باب محل زوين مكتوب فيه بالخط الذهبي زيفا جولوري. كنتصور داك الباب كيتحل، الزواق، الاضواء، الفيترينات عامرين بخواتم وسلاسل من القلب، وكنشوف ناس داخلين كيشريو، كيسولو وكيقولوا هاد ال brand ديال وحده مغربية بدات من والو قدرات انها توصل. كنتصور راسي في داك النهار غادي نطلع في story وغادي نقول لكم شفتوا الحلم اللي كنت كنحكي لكم عليه، اليوم راه ولا واقع. انا اليوم ما عنديش محل، ولكن عندي حلم وعندي طريق وعندي ناس بحالكم كيدعموني، واللي كيحلم وما كيبغيش يوقف راه غادي يجي نهار وغادي يوصل. فاش كتشوفوني كنهضر على الاكسسوارات، راه هما ماشي غير اكسسوارات وصافي، راه كل قطعه كتجسد قصة، حلم وقوه. وحتى نتوما ما تخليو حتى شي واحد يقول لكم ما غاديش تقدر توصل. نهار غادي نحل المحل ديال زيفا جولري غادي نرجع لهذا الفيديو وغادي نقول هذه كانت البداية وباقي بزاف القدام. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، على كل like، على كل commentaire، وكل واحد كيامن في الحلم قبل ما يتحقق. ما تنساوش الحلم راه ماشي مجرد فكرة، الحلم هو طريق، واللي بداه راه ان شاء الله غادي يوصل. وغنخلي لكم سؤال حتى تجاوبوه لي في التعاليق، شنو هو الحلم اللي باقي عندكم مخبينه في قلبكم وباغيين تشوفوه واحد النهار في الواقع؟ ما تنساوش تشتركوا وتبارطاجيو هذا الفيديو مع اي واحد محتاج شوية د الامل، وباذن الله نشوفوا بعضياتنا في افتتاح المحل. بسلامه. Coucou بنات، شوفوا معايا هاد ال bracelet كيفاش كيتفتح. من الوسط ال bracelet في واحد المسيمير صغير، غير كتضغطي عليه شوية وكيتحل بسهولة، وتقدري تعاودي تسديه بنفس الطريقة. تقدري تلبسيه في المناسبات ولا حتى في نهار عادي. الا بغيتي تعرفي القياس شحال كتلبسي في الخاتم وما عندكش déjà خاتم، فهاد la vidéo ليك. Alors غنحتاجو مسطرة وورقة اللي نكونوا قطعناها على هاد الشكل وستيلو. غنشد الورقة وغنحاول ندورها على الصبع اللي كندير فيه الخاتم باش نعرف القياس ديالو. نحاول نزيرها مزيان باش ما نلقاش مشكل في القياس وغادي نطراسيها. انا le cas ديالي كيعجبني ندير الخاتم في هاد الصبع، كاين لكم تختاروا الصبع اللي بغيتو وديروا الحساب بهاد الطريقة هادي. من بعد هاد القياس اللي لقينا غادي نحطوه مباشرة على المسطره من الصفر bien sûr، وغادي نشوفوا شحال لقينا. انا هنا لقيت 5.4 سنتيم. هاد 5.4 سنتيم غنقسموها على 3.14 باش نعرفوا القطر ديال الخاتم. انا عطاني هنا 1.72 سنتيم. غادي ناخذ الخاتم بنفس هاد القياس 1.72 سنتيم وغنشوفوا واش غيجيني مزيان ولا لا. كما كتشوفوا جاني هو هذاك اللبسه، donc انا كنلبس 7. الا لقيتي 1.8 راك كتلبسي 8، الا لقيتي 1.7 راه كتلبسي 7. Sinon خلي ليا غير القياس شحال لقيتي في المسطره وانا نقول لك بالضبط la taille اللي تجي معاك.